Je m'appelle Kenza Rolfi, je suis venue pour la première fois dans une galerie d'art. J'aime bien le thème, c'est tout à fait c'est beau, ça touche au cœur. Et j'encourage ma cousine à continuer ce qu'elle fait. أنا زائر لهذا المعرض الجماعي عنده واحد الخصوصية هو لأنه الأغلبية ديال العارضين أو غادي خصني نقول العارضات هما سيدات بنات شباب جون ونذكر منهم مدام لودغيري اللي جاية لنا من مارتيل من تطوان ولا مدام الحلو اللي من الدار البيضاء إلى آخره. معرض جماعي اللي فيه إنتاج تبارك الله متنوع غالبية فيه هما عنده واحد الحساسية مع كثرة الألوان والتعبير الحر. والمهم تبارك الله على الفنانات ديالنا والفنانين بصفة عامة. Estou a perder destilo fel antes de beber.